طبعا اليوم نور العراق الاستاذ الشاعر الكبير نورك أستاذ ماهر. حسين الميالي العلم، المنافس مالتي بالشعر. نعم انت نورت. ويا العظيم الكبير ماهر احمد. تاج الراس تاج حسين، شاعرنا المبدع، نورت العراق كل العراق. حبيبي يا جميل يا رقيق، انت الجميل. خلي اقرا لك شعر. احمد يتسوق. رجع السمار. هاي رجع. ما ادري الحن اغاني، ما ادري اسوي لكم حفلات، ما ادري اسوق. تعال نصرت. حسين الميالي جاي نتسوق. عمو عمو عمو، عندك قرنابيط؟ عمو حسين عندكم كنغر؟ عمو بديتها. لا راد يسرقها القطعة.